السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد فيديو جديد وصفة جديدة على قناتي وقناتكم يومية مع البساطة. نتمنى ان شاء الله تكون اموركم كلها طيبة واحوالكم جيدة ومبروك عواشركم، ان شاء الله تعيدوا بالصحة والسلامة يا ربي امين. في هذا الفيديو اخواتي غنشارك معكم المعقودة ناجحة 100% بجميع اسرارها، كتجي روعة بحال ديال المحلات او احسن. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاستحسان ديالكم وتتبعوه حتى الاخير وتعجبكم هذه الوصفه هذه وجربوها نتوما في الدار، كتجي زوينه. وقبل اخواتي ما تشوفوا الفيديو نتمنى ان شاء الله تشتركوا معايا وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد حطيته على القناه. وما تبخلوش عليا اخواتي بلي لايك ديالكم. وغندوزو اخواتي مباشره نتعرفوا على المكونات وطريقه التحضير ديال هذه المعقوده. هنا اخواتي عندي 4 الحبات ديال البطاطا كبار كما شفتوا، سلقتهم بالقشور ديالهم وقشرتهم وراني نمعسهم بحال هكا بالفورشيط، ما حدهم وهما سخان باش هكا تسهل عليا العمليه. غادي نمعسهم بحال هكا مزيان. الكميه كتبقى على حساب كل واحد وعلى حسب افراد الاسره اللي عندكم، بغيتو تكثروا او لا تقلوا. ودابا اخواتي غادي نزيد التوابل. هنا عندي معلقه صغيره ديال الكمون مع عمراش، معلقه صغيره ديال الخرقوم حتى هي مع عمراش، معلقه كذلك ديال التحميره مع عمراش، وغادي نزيد شويه ديال الملح، وغادي نزيد 3 الفصوص ديال الثوم بعد ما حكيتهم كما راكم تلاحظوا راهم محكوكين. وغادي نزيد واحد 2 معالق كبار ديال المعدنوس والكزبر مقطعين. وغادي نزيد اخواتي واحد شويه ديال الهريسه، كتبقى حسب الاختيار ولكن ضروري كتجي فيها زوينه بزاف. كلكم ديروا حتى الهريسه المعجونه الا كانت عندكم، غير ما تكثروش على حسب وليداتكم. صافي اخواتي، وغادي ندمج هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم كيف ما راكم تلاحظوا تماما. ومن بعد اخواتي غادي ندوز باش نشكلها. كنهز هكا واحد الكميه ديال البطاطا وكندورها بحال هكا ونضغط عليها بالكف ديال يديا كما راكم تلاحظوا. راه الطريقه سهله بزاف وما كتلصقش في اليدين بزاف كما راكم تلاحظوا، ما كدهنوا لا بزيت لا والو. كتكون البطاطا بحال هكا ناشفه. من الاحسن تستعملوا الفورشيط باش تمعسوها، ما تطحنوهاش يعني بشي آلة باش ما يجيش الخليط جاري. بحال هكا كتبقى شاده راسها وكتشكل معنا بسهوله. المهم اخواتي انا حاولت نعطيكم هكا جميع الاسرار في هذا الفيديو باش تنجح معكم ان شاء الله المعقوده. ومن بعد اخواتي ما شكلتها غادي نديرها في الثلاجه وخليها تبرد وندوز باش نوجد الخليط اللي غندير فيه المعقوده. هنا اخواتي عندي 6 معالق ديال الدقيق الطحين ديال الفورص، زدت عليهم معلقه صغيره ديال الملح ونص معلقه ديال التحميره ونص معلقه ديال الخرقوم باش كيجي اللون ديال المعقوده زوين. وغادي نزيد معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، الخميره ديال الخبز مع عمراش كما لاحظتوا. وغادي ندمج جميع المكونات مع بعضياتهم وغادي نخلطهم بالماء عادي كما راكم تلاحظوا، ما كيكونش سخون او لا دافي. غادي نخلط مزيان حتى نحصل على واحد الخليط اللي ما يكونش فيه دوك الحبيبات ديال الطحين. المهم القوام ديالو كيجي بحال الكريب او البغرير تماما، ما كيكونش خفيف بزاف وما كيكونش ثقيل بزاف. غادي تشوفوا القوام ديالو كيجي بعد ما نخلطو.
ومن بعد اخواتي هذا هو القوام ديال الخليط اللي حصلت عليه. صافي ما ديروهش خفيف بزاف باش هكا تنجح معكم ان شاء الله المعقوده. وغادي نغطيه اخواتي بحال هكا بالسلوفان ونخليه واحد المده ديال ساعه حتى كيخمر. ومن بعد اخواتي ما خمر بحال هكا الخليط، هنا جبت المعقوده من الثلاجه حتى هي خليتها تقريبا ساعه وربع، ودرت هنا الزيت ديالي تحمى في المقله كما راكم تلاحظوا. وكنوضع بحال هكا الحبه ديال البطاطا في الخليط اللي وجدت معكم، كنغطيها بحال هكا بالفرشيط وكنديرها في الزيت اللي سخونه. كنحاول نقلبها بحال هكا باش الا تعرات بحال هكا من التحت كنزيدوا لها شويه ديال الخليط. هذا هو السر باش ما كتفتتش معكم المعقوده في المقله وكتجي ناجحه ومقرمشه، كتجي رائعه. غير جربوها غادي تجيكم ان شاء الله زوينه وغادي تنجح معكم. غنعاود معكم واحده اخرى بحال هكا اخواتي، كنقلبها ونزيد لها شويه كنغطيها باش كتجي ديك الطبقه هكا ديال العجين، كتجي مقرمشه كتجي زوينه بزاف وكتجي لذيذه. غادي نستمر اخواتي بحال هكا كما راكم تلاحظوا. كنديرها في الخليط وكنوضعها في المقله، كنقلبها ونزيد لها شويه ديال الخليط. ان شاء الله الا تبعتوا المراحل وتفرجتوا الفيديو كامل انا متاكده انها غادي تنجح معكم، واخا تكونوا اول مره ديروها ان شاء الله غادي تنجح معكم هذه المعقوده هذه. كنستمر اخواتي، كنشوفها بحال هكا تحمرت من التحت وكنقلبها على الجهه الاخرى كما راكم تلاحظوا تماما. ومن بعد اخواتي ما قليت الكميه اللي عندي كامله ديال المعقوده. كما شفتوا شاركت معكم جميع المراحل باش تشوفوا انها ما كتحلش في المقله نهائيا، لان بزاف ديال الاخوات كيتشكاو بان المعقوده راها كتحل في المقله وكتبقى كتفتت من بعد ما كديروها في الزيت. كما شفتوا راه ما كتفتتش بهذه الطريقه هذه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنجح معكم هذه المره. وهذه هي المعقوده بعد ما وجدت كتجي رائعه ومقرمشه من برا كما شفتوا ناجحه 100%. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وينال الاستحسان ديالكم وتستافدوا ولو بالقليل. وكنشكركم بزاف بزاف اخواتي على المتابعه ديالكم وعلى لي لايك وعلى تعاليق زوينه اللي كتزيد تحفزني.
وإلى اللقاء فيديو جديد ونهار جديد إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.